محمود، انت تحب فريد؟ فريد شنو؟ ما افتهمت. Like تاكل فريد؟ فريد؟ Like خبز مبلل، ew. No، لا، احنا نكويه وننشفه ونشرع على الحبل. No، ثريد he is يعني اطيب شيء بالاكل. لا. وانت ايش فاهمك بالاكل؟ انت شايفه من تطلعين الخبزة من جو التشريب وهي حارة وايدك تتحمل حرورتها وتغطيها على التمن وتجريها بايدك وياها شوية وذره الحما وال. أنا ما عرفت اني الكلاب يحبون فريد. لا، يكرهوها يكرهوها. اللي بكندا غير يكرهوها اصلا. ساعة تنتظرين حتى Like اني دا قوي مالت العربي، مو؟ اصلا ساعة تلتافين تلتافين حتى تسوي. By the way، احنا كلاب مال عائلات، I mean عائلة مال كلاب. والله العظيم. Oh my God. جاي افكر ارد عليها، هي ردتها. الله، لا اله الا الله. Technically أنا مو الكلبة مال العائلة، اكو غير واحد، but هوازن. آه نعم، sorry. لا لا، مو عليك، على الكلمات. قام قام. Wait، تقدر actually تسمي مالتك الكلبة هوازن؟ ايه. لا، من صدق من صدق. إيه، عادي.